السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عبد الحاكم نعيم يحييكم، مرحبا بكم في درس آخر من دروس الفرنسية بالدارجة المغربية. كنا بدينا واحد الدرس مهم جدا، هو الدرس ديال ال pluriel. في الحصة اللي دازت فهضرنا على واحد القاعدة عامة كتقول لنا: ال pluriel des noms simples se forme en ajoutant s au singulier. وعطينا بعض الأمثلة: une robe كتولي des robes، livre كتولي livres، ordinateur كتولي ordinateurs، ainsi de suite. اليوم غادي نبداو نفصلو بالتدقيق القاعدة الأولى في le pluriel، كتقول les noms qui se terminent par، الأسماء اللي كتنتهي ب s ولا x ولا z، elles sont invariables، يعني هاد الأسماء لا نغير فيها شيء، بحال le singulier بحال le pluriel، لا يتغير شيء في هذه الأسماء. مثال، إلا خدينا على سبيل المثال، donc هنا عندنا le singulier، هنا عندنا le pluriel. إلا خدينا على سبيل المثال un nez، un nez اش غادي تولي في ال pluriel؟ كتولي un غتولي des، nez غتولي nez، بحالها ما كتبدلش. الا قلنا une noix اش غتولي؟ une غتولي des، noix غتبقى هي هي ما غتبدلش. Un bois غتولي une غتولي ولا un غتولي des، bois غتبقى هي هي ما غتبدلش. هنا كنلاحظوا بلي ما كاينش التغيير بين le pluriel ولا le singulier. الكلمه كي كتبناها في singulier عاودناها في ال pluriel، l'article فقط هي اللي كتبدل. هادو بالنسبه les noms qui se terminent par s، x، z، donc ils sont invariables، يعني inchangeables، يعني لا تتغير هذه الاسماء. نتمنى انكم تستوعبوا وتردوا معايا البال. هذه القاعده رقم 1. فالقاعدة رقم 2 اشنو كتقول لنا؟ القاعدة رقم 2 كتقول لنا les noms qui se terminent par، الأسماء التي تنتهي باش e u، a u، e a u، اش كنضيفو ليهم في ال pluriel؟ كنضيفو ليهم x. انتبهوا مزيان، كنضيفو ليهم اش؟ كنضيفو ليهم في ال pluriel x، كنضيفو x، sauf الا اش؟ الا بعض الكلمات هي اللي غادي نذكرو دروكا. بحال اش؟ الا بعض الكلمات هي اللي غادي نهضرو عليها، بحال اش؟ بحال bleu، بحال pneu، بحال émeu، بحال landau، بحال sarrau. هاد الكلمات هادو كنضيفو لهم ماشي x، هاد الكلمات كنضيفو لهم s. والله يرحم الوالدين، انتبهوا وركزوا معايا. donc هاد الكلمات كنضيفو لهم اش؟ هادو كنضيفو لهم s. نعاودو القاعدة: les noms qui se terminent par e u، a u، e a u في الفرنسية بشكل عام كنضيفو لهم x، إلا هاد الخمسة الكلمات خصنا نحفظوهم باش ما نبداوش نوقعو في الأخطاء: إلا bleu مع pneu مع émeu مع landau مع sarrau. bleu لون أزرق، pneu هذه كتعني ال pneu عجلة، émeu ولد شي حيوان، landau ال sarrau المعطف، landau. donc غادي نشوفوها من بعد. donc قلنا les noms qui se terminent par e u، a u، e a u، تنضيفو ليهم x. الا ب le، ne، me، lando، saro، هادو كنضيفو ليهم s في ال pluriel ديالهم. فمثلا تنقول لك travail، مثلا تنقول لك غاتو، غاتو. باش كتنتهي هاد الغاتو؟ كتنتهي ب e a u، كتنتهي ب e a u. الا بغيت في ال pluriel اش غتولي؟ كنضيفو ليها واش s ولا x؟ لا سي نعيم، كنضيفو ليها x. علاش؟ حيت كتنتهي ب e a u وما دخلاش في l'exception، في الخمسة الكلمات اللي هما في exception. واخا الا عندنا pneu، اشنو هو ال pluriel ديال pneu؟ ال pluriel ديال pneu هي pneus هكا، وكنضيفو اش s لان داخله في القاعدة ديال l'exception. نتمنى انكم تستوعبوا معايا هاد جوج قواعد اللي هضرنا عليهم. استناوني في الدرس اللاحق في ال pluriel دائما. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.